Allez, allez. Viva l'Algérie. One, two, three. Viva l'Algérie. One, two, three. Viva l'Algérie. One, two, three. تبعني، شكون تبعني اليوم؟ شكون يودع المونديال؟ منتخب الماكثات في البيت. كندا ماهيش la Hollande، la Hollande انا عارفين كاع بلي ماهيش مليحه. حنا الجزائر بيتكوفيتش ربحناهم 1-0، يسمى كندا راهي في بلادها. ما تنساوش بلي اليوم تقول لهم bye bye، تهلاو في رواحكم، ومن بعد نوريكم تاع تستشفاو فينا. السلام عليكم، مع 6 نقسموا، bye bye. الكرغولي مسكين كيحلم. عرفتوا دابا باش كنحس؟ انا كنحس ب5 المليون و630 الف طن ديال الفخر، افتخر. احنا ما في 5,630,000 شهيد من اجل هذه البلاد هذه. بركة 10 على 10، مبروك عليكم من القلب الصافي. والله كنت تربحوا، بصح صح بروفيتوني بلي نتوما لقيتوا حافظوا عليه. عندكم رئيس فيدرالية شيكور، بالك عندكم رئيس فيدرالية شيكور، خصمي خصمي، انا لقيت خصمي ما نحبوش، بصح شيكور هذيك قاعدة مع انفونتينو. مني تنشوف تاعنا قاعد مع هكاك. مراركة مبروك عليكم، تستاهلوا ما خير ومن القلب الصافي. ان شاء الله تروحوا بعيد وعندكم équipe وحافظوا على القدام، عندكم مسؤول رجع لاعب. المروك عاود تفوقت على كندا خوتي، ما عندك ما تقول، الشبيبة تاعهم يلعبوا خوتي، عندهم الهجوم واعر والدفاع قاصح، عندهم ديك الحرارة وباغيين يفرحوا بلادهم. هذه هي اللي خصنا حنا بزاف. حتى في أسوأ أحوالهم المنتخب المغربي يعرف كيفاش يفوز. عندهم فريق منظم، فازوا 3-0 على المنتخب كندا، بالرغم أنه كندا كانت مستحوذة الشوط الأول كليا، وهذه تعتبر أسوأ مباراة للمنتخب المغربي. غادي يعاودوا يطيحوا مع فرنسا كيما في الكاس العالم تاع قطر، وبالك تبردهم شوية هاد الخطره. لكن يعرفوا كيفاش يربحوا، سجلوا ثلاث أهداف والآن إلى الدور الربع نهائي. ما نعرف شكون يقابلوا، دوكا نشوفوا مباراة فرنسا وباراغواي، وبالتوفيق للمنتخبات العربية والإفريقية اللي بقات، مصر والمغرب. عليكم وعلينا الاعتراف أنه هذا هو أفضل وأعرق وأجود منتخب إفريقي عاشته القارة الإفريقية وعربي عرفه العرب. إنجازات للتاريخ، إنجازات خيالية جدا جدا جدا. المغرب مسكت كندا عجنتها، تحس ان مثلا ايه، نزلت ماتش مصارعه البيك شو مع ري ميستيريو، مسكتها عجنتها، مفيش كندا مش عارفه تتنفس. المغرب قفشاها في ال corner، تعالي دب دب دب، 3-0 مع الرأفة، يعني 3-0 دي مع الرأفة، الموضوع كان هيفتح مننا 4 و5 وفي عارضة وفي بسم الله ما شاء الله، باش ما تقولوش ضربتكم بعين. افضل منتخب خويا في القارة السمراء، افضل منتخب في افريقيا، افضل منتخب في العرب. هذه الصراحه، تحبون نكذب عليكم نكذب عليكم كما يدير لكم في les plateaux تاعكم، تحبون نكذب عليكم نكذب عليكم كما تحبوا. عندكم مشاكل معاهم، ما عندكمش، ما يهمناش، نحكي كرة قدم. منتخب يشرف، الحق ال demi-finale اللي واحد ما يقدر يديرها ni في العرب ni في l'Afrique، وما تندارش من قبل. اول منتخب يلحق النصف نهائي كاس العالم من افريقيا ومن العرب في نفس الوقت. يا خويا هانئا، المزيد من التالق والنجاح، وان شاء الله المنتخبات الاخرين يديروا المنتخب المغربي قدوة ويكونوا كما هما في كره القدم. bien sûr، السلام عليكم. يا ودي والله لا يلعب بالبالون، شا كنتو حاسبين؟ السيد راه داي coupe du monde مع الشباب وراه داير objectif تاعه باش يوصل بهم la finale، واليوم ربح المنتخب المغربي 3-0 امام المنتخب الكندي. غير هادو برك اللي شرفوا l'Afrique وشرفوا العرب في ال coupe du monde، غير هادو اللي شرفوا، راهم مشرفين العرب، اداء ونتيجه، ما كانش عطاء. كلشي كلشي، ما تيش تعبر، ما تيش تعبر، ما تيش يلعبوا، الله يبارك، يلعبوا منتخب عالمي، منتخب عالمي. هاي ما كان لا تاع غادي يلعبوا على فرنسا، ما على باليش، هذا لا يحبسوا فرنسا normal، ان شاء الله راهم يلعبوا على الشعار، حاجة ما تجيهمش bizarre، يلعبوا المغاربه. ما تخلعكمش 3-0، ما تخلعكمش. كندا ما عرفوش كيفاش يماركو صاي. حنا ما ديروش كيفنا حنا، صحيح 2020 كاليفيتو 2020 بيتعاودوا هذا معانا. عندكم رئيس فيدرالية شيكور، خصمي خصمي، انا نرجع خصمي ما نحبوش، بصح شيكور قاعد مع انفونتينو. مني تشوف تاعنا قاعد مع هكاك. مراركة مبروك عليكم، تستاهلوا ما خير ومن القلب الصافي. ان شاء الله تروحوا بعيد وعندكم équipe وحافظوا على، عندكم مسؤول رجع لاعبين يلعبوا على البلاد. فهمتني شوية بزاف عليكم، بزاف بزاف. يكبلي شوية كاع يا عيون. ويربحوا. كيفاش؟ الله اعلم. كيفاش؟ لا ندري. كيفاش؟ لا نعلم. عطونا هذه la recette. حنا تاني باينين، حنا تاني رانا مقنوطين، والله هذا خير، خسرنا، رانا مقطوع، راني نفوتوا على رواحنا بين حنا تاني نخرجوا نفرحوا. مراركا 10 على 10، مبروك عليكم من القلب الصافي. والله كنت حابكم تربحوا، بصح صح بروفيتولي بلي نتوما لقجع حافظوا عليه، عندكم رئيس فيدرالية شيكوه كاش. خرجوا خرجوا خرجوا، défiler، خرجوا، ديروا يو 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 يو، خرجوا خرجوا، اللهم بارك اللهم بارك، الله يبارك. بصح خسروا شوية مع خسروا الحكم علي، خسروا ودعم العين كاع ما بغاش تحكم فيكم والو. عطونا هذيك الرشه تاعكم باش نربحوا كيفكم. عطونا la recette الله يرضى عليكم. تقولوا تربحوا، والو والو، هكا ما نشوفوكمش حنا. المنتخب المغربي الشوط الاول تحس به مستوى تاع اندونيسيا، اقسم بالله علي العظيم. والله لا عندهم الزهر خوتي، اقسم بالله لا عندهم الزهر، زهر مليار. occasion واحده، زوج contre-attaque، هذا ما كان. كي يكون عندك حارس كيما بونو وتعرف كيفاش تسير الماتش بهذاك الضغط اللي دارتها كندا. شوفوا الاحصائيات، شوفوا الإحصائيات. يروح صابيري وناحي، يروح وناحي يجي رحيمي. هذه l'équipe هذه، هادو les joueurs هادو ما راهمش مقتنعين ودايرين في مخهم بلي غادي يروحوا بعيد في هذه la compétition هذه. الشعب المغربي والله ما تمنيتها لكم، نكذب عليك. دوك احنا خرجنا باينة بلي نوقف قلبي عليكم. première mi-temps انا كنت canadien direct. قلتها لكم ولا ما قلتها لكمش؟ قلت لكم ما نزيدوش قارع المغرب تخسر كاع، قارع لها تربح، هذه هي. باش تربح كندا في بلادها 2-0 تكون عندك la grinta.